بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم مع جولة جديدة في الصيدلية. في حالة اليوم معانا المنتج الجديد إكسبكتا سولفين أقراص ممتد المفعول طارد للبلغم، حيث يساعد على تفكيك البلغم وإفرازات الشعب الهوائية الرقيقة وتخفيف أعراض السعال الصدري العميق والسعال المصحوب بالبلغم. الجرعة للأطفال فوق 12 عام والبالغين قرص أو قرصين مع الماء كل 12 ساعة، ولا تتجاوز 4 أقراص خلال 24 ساعة. العبوة 20 قرص. سعر الشريط 20 جنيه ونص. مع تمنياتي لكم بدوام الصحة والعافية.